السيدة هذه vraiment vraiment خصها تحيد هذيك القناه، لاننا مازال غنقولها لكم هنا في هذا ال live هذا وغادي يبقى مسجل، بان يا اما غتقتل شي واحد في الدراري، يا اما غادا تصيفط شي واحد الحبس بشي طريقه اللي ماشي هي هذيك. ثابت طغات بزاف. واش طالع مايوس وشي ناس شي. حنا عندنا الثقة ديالنا في القناه. كتقول لك تحية للجزائر وكتقول لك المغرب، كتقول للمغاربة انتم مكلخين وعروبيه. كاينه فيديوهات، كاينه فيديوهات كتقول الامر ديالها. كاينين فيديوهات، شوف، كاينين فيديوهات كتقول لك I love you المسيح. هذا اشكال. وكتقول بان انا غادي نمشي نخرج من البلاد حيت كيشرب الدواء، اللي كيشرب الدواء. انت دابا راه ال live ملي كتبغي تحلو راه les applis كيداو بزاف، راه واحد بعقله كاع كما كيقولوا، الا كانت هي مسطيه انا واحد بعقله ما يعرفش يحل live. واللي بعقله اللي مسطي ما كيمشيش لل carte guichet وما كيلبسش حوايجو كما قال الاخوان. راه بزاف ديال الحوايج اللي مسطي راه ما كيعرفش les restaurants، ما كيمشيش les hôtels. تماما. حنا ما كاينش تلقى شي حل سي كريم لهذوك الولاد، اولا نقدوهم عند المسالة القانونية القضية ديالهم. ديال الولاد راه واقفة على الاستاذة سميرة البقالي مشكورة صراحه، هما واقفة عليه. غير انا هذا الشيء هذا راه غادي يوميا غادي، حنا ماشي كنديروا تضليل العدالة هنا ولا كنضغطوا على العدالة ولا كنضغطوا، لا حنا.